تحذير هام وإنذار خطر من وزارة الصحة للمواطنين بشأن إصابات كورونا. فيديو جديد وخبر جديد من قناة ناس مصر. في البداية ما تنساش تضغط لايك الفيديو وتشترك في القناة وتفعل زرار الجرس عشان يوصلك إشعار بكل الفيديوهات الجديدة. قال الدكتور حسام حسني رئيس اللجنة العلمية لمجابهة فيروس كورونا المستجد في وزارة الصحة أن هناك شواهد في مصر على ارتفاع الإصابات بفيروس كورونا، وهذا يعد إنذارا، فمصر بدأت في بوادر الموجة الرابعة من الفيروس، ويجب أن نأخذ حذرنا على أكمل وجه، سواء باتباع الإجراءات الاحترازية والوقائية أو الحصول على اللقاحات. وأضاف حسني خلال مداخلة هاتفية في برنامج حضرة المواطن مع الإعلامي سيد علي الذي يعرض على شاشة الحدث اليوم أن الإجراءات الاحترازية لم تعد تشمل فقط التباعد الاجتماعي وارتداء الكمامة وغسيل الأيدي، بل أصبح تلقي اللقاحات جزء أساسي من الإجراءات الاحترازية. مصر تعاملت مع فيروس كورونا في الموجة الأولى والثانية والثالثة، وربنا وفقنا في السيطرة عليه. وأشار رئيس اللجنة العلمية لمجابهة فيروس كورونا المستجد بوزارة الصحة والسكان إلى أن المنظومة الصحية في مصر قوية، وأصبح هناك فكر جيد في العلاج وبروتوكولات وحزمة الأدوية التي تساعد على التمثل للشفاء. قال القلق بس ان ما يكونش عندنا حذر اللي كان موجود عندنا قبل كده، كنا لما نسمع اسم كورونا بنخاف، احنا عاوزين حذر بس مش عاوزين هلع. وأوضح الدكتور حسام حسني أن الحذر الذي تطلبه وزارة الصحة والسكان من المواطنين هو أنه عندما يشعر أي من المواطنين بالأعراض الخاصة بفيروس كورونا عليه أن يجري التحاليل وحزمة من الفحوصات من أجل التوجه لأقرب مركز طبي لتلقي العلاج. ومن عوامل الشفاء من فيروس كورونا طلب الرعاية الصحية المبكرة، كل ما نبدأ العلاج بدري كل ما تمثلنا للشفاء يبقى عالي جدا.